ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. غادي نديرو مع بعضياتنا الفقاس. الفقاس كيجي بالزنجلان، تيجي زوين ولا اروع، تيجي غزال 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 غزال. غنحتاجو في هذا الفقاس هذا ان شاء الله باذن الله. غادي نحتاجو زلافه ديال الزنجلان. انا هنايا راه نص ديجا هرمشتو، ها هو هذه زلافه نص هرمشتو خليته هنايا باش يبقى يبان لكم هذا، وهذا نص باقي صين. غادي نحتاجو كاس صغير ديال اللوز مقسوم على جوج، ديجا قسمته على جوج، اولا كان كاس كبير غديروا غير كاس مع مرش. غادي نحتاجو زلافه ديال السنيده. العبار ديال هاد الزلافه هذا هو اللي درته هنايا، زلافه ديال السنيده وزلافه ديال الزيت. وغادي نحتاجو 4 كاس ديال المزهر، وغادي نحتاجو شويه ديال الملح، غادي نحتاجو 6 ديال البيضات. هنا كنديروا غير 5 ديال البيضات، 6 ديال البيضات والبيض ديالهم الصفر ديالهم غادي نزولوه، وغادي بحال غنديروا 5 البيضات وبيض ديال هاد البيضه. وغادي نحتاجو فانيلا، وغنحتاجو معلقه ديال الخميره. انا عندي هذه 15 غرام، يعني غير جوج المعالق، انا غندير غير معلقه، يعني هذه فيها جوج الخمارات، انا غندير غير خماره يعني هي معلقه. ونحتاجو الدقيق حسب الخليط. ندوزو هذا الدقيق ديجا مغربلاه صافي. ندوزو ان شاء الله باذن الله للطريقه. على بركه الله. غادي نبداو بالبيض هو الاولاني. بسم الله. حرارة المطبخ. وهنا غادي ناخدو البياض ديال هاد البيضه، غادي نديرو البياض نحتفظوا بالاصفر. الاصفر هو اللي غندهنوا به الفقاس. صافي. غادي نحتاجو سنيده، نحتاجو فاني. بسم الله. وغادي نخلطو سنيده مع الفاني مع البيض. الفقاس راه ساهل البنات، كيجي غير كيوجد، كنتعطلوش فيه وتيجي لذيذ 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 بزاف. غادي نحتاجو بزاف ديال الزيت، غادي نحتاجو نديرو زنجلان زلافه كما قلت لكم. هذا نص مهرمش ونص خليته صين. علاش نص مهرمش؟ باش يطلق لينا داك المذاق ديال الزنجلان، عفوا المذاق ديال الزنجلان. صافي. غادي نحتاجو 4 كاس ديال ماء الزهر، رويحه ديال الزنجلان تبارك الله كتكون زوينه. عفوا الزنجلان ديجا محمراه، وقيلا ما ذكرتش لكم في الاول انني راه ديجا محمراه باش يطلق هذاك البوستو ديالو. مزيان. صافي. وغادي ندير اللوز هذا اللي ديجا انايا راني قسمته على جوج. صافي. هادو هما المقادير. وغادي نديرو الطحين، وغادي نديرو خماره هنايا البنات بطبيعه الحال في الحلويات ديالنا. صافي. هنا غادي ندير الطحين كما قلت لكم حسب الخليط. الطحين انا ديجا مغربلاه، ديجا غربلته، ضروري من هاد العمليه هذه. اللي عنده خماره من وزن ديال 7 غرام غيديرها. انا غندير معلقه ديال الخميره، معلقه صغيره ديال الخميره. هذه عندي فيها وزن 15 غرام، يعني تقريبا 2 خمارات. انا غندير هنايا غير معلقه، اولا ديروا نص خماره اللي بغيتو. البنات هنايا ها هو بعد ما وجدناه ونقطعوه. هنايا نقطعو لواحد الكويرات هكا.
ديال الكويرات صافي درت 6 ديال الكويرات. دابا غادي نحربلو الى حرابل. انا عاودت البنات درتهم على 4 باش يجيني كبير. صافي ها هو غادي ندير دابا في اللاطه. اللاطه بعد ما دهنتها اللاطه بعد ما دهنتها بالسيس غادي ندير فيها دابا القربل. بغيتو باش يجيني كبير كبرت الحرابل. في الاول كنت درتهم صغار ولكن من الاحسن كبرتهم باش يجيني الفقاس ديالي كبير شويه. باش نيت اللاطه ندير فيها دقه وحده دفعه وحده، يعني ما كاينلاش نديرهم صغار باش يجيوني مزيان في اللاطه. نتوما تشوفوا معايا كيفاش جاوني في اللاطه. دابا غنقادو بحال هكا. ضروري البنات ضروري نتقبوهم باش ما يتفرقعش لنا الفقاس. غادي نتقبوه واحد العويد. دابا غادي نخلط هنايا. غادي ندير هنايا صفر ديال البيضه، وغادي ندير ان شاء الله باذن الله شويه ديال قهوه سريعه الذوبان. صافي البنات كما قلت لكم غادي حاولوا ديروا الشوكولا اللي بغيتو. ندير شويه ديال الخل، قطرات من الخل، ونحرك هادشي مزيان، نضربو مزيان حتى يذوبوا لي شويه داك الحبيبات ديال القهوه. انا كنبغي اللون يكون شويه مغلوق. غادي نزيد حتى سميتو، غنزيد حتى شويه ديال الشكلاط. باش يجيني اللون شويه مغلوق. صافي بحال هكا. وغادي نضرب هاد الخليط مزيان. كيعجبني دوك الخطوط يكونوا كحلين. الفقاس كيكون بيض كيجي مديكور، كيجي زوين. صافي البنات كنتقبوهم بعويد بحال هكا باش الفقاس ديالنا ما يتفرقعش لينا. عويد ديال السنان. بلوز البنات الا جاكم كبير نقصوا منه، قطعوا منه. الا جاكم كبير قطعوا من اللوز. بحال دابا انا هذه ما قنشفتهاش، اللي كتكون كبيره قطعوا منها باش ملي تبغوا تهرسوا الفقاس ما يتخسرش لكم الفقاس. صافي
صافي غادي ندهنوا الفقاس ديالنا على هذا الشكل هذا. انا كيعجبني كيف ما قلت لكم اللون، علاش زدت الشوكولات، زدت نيسلي، شوكولات نيسلي زدتو. كيعجبني الكولور يكون كحل ديال الفقاس، خطوط كحلين و يجي مزوق بالكحل وبالبيض. كيعجبني داك الديكوراسيون، كتجي زوينه. صافي بحال هكذا ندهنوا الوجه ديالنا ديال الفقاس ديالنا بحال هكذا. جربوا البنات هاد الفقاس وردوا عليا، راه تيجي ولا اروع. ديجا انا الفران دابا راه عندي سخون، غادي نقص عليه الفران وغادي نخليه يتحمر شويه ونحيد بسمنه. صافي كنديرو ليه بالفرشيطه بحال هكذا باش كيجينا مزوق. بطبيعه الحال الفرشيطه كتكون مقلوبه، كلشي كيعرف تبارك الله هذا الشيء هذا، غير فقط من المبتدئات حنا كنشرحو مزيان بحال هكذا. صافي البنات، وغادي ندخلو دابا الفرن اللي ساخن، وغادي نقص عليه ونخليه يتحمر ليا شويه يطيب على خاطرو. غادي يطيب على خاطرو ان شاء الله، غير شويه ما نخليش مع باقي غيعاود يطيب ونتلاقاو. البنات انايا هو الفقاس ها هو جبدته من الفران. دابا فزقت هاد الفوطه هادي باقي سخون، فزقت هاد السربيته هادي وغادي نديرها عليه واحد شويه، عاد ان شاء الله باذن الله غير ترجع ليه هذيك الرطوبيه، وغادي ان شاء الله باذن الله نقطعوه. كاين اللي كيخليه يبات، كاين اللي كيخليه شحال من ساعه، انا ماشي مشكل كنقطعو دابا. غادي نقطعو ان شاء الله غير واحد شويه بما رجعت عليه سميتو، نقطعو ان شاء الله باذن الله. وهي البنات بديت كنقطع في الفقاس ديالي بهذا الشكل هذا بواحد الموس يكون ماضي، كننزلو نزله وحده بحال هكذا نحطو في اللاطه بحال هكذا. بتقطعوه غليظ، بتقطعوه رقيق اللي بغيتيو. بتخلو حتى للصباح وتقطعوا حتى للصباح، تبيتو هكا بالليل والصباح تقطعوا، لكم الاختيار اللي بغيتو. الموس اللي ترتاحوا فيه هو اللي تقطعوا به البنات، يكون كيقطع لكم زوين. انا كنبقى نجرب حتى الموس اللي كنرتاح فيه هو اللي كنقطع به، وكيعجبني كما قلت لكم الفقاس يكون كبير. داكشي علاش درت انايا هاد الحرابه الكبار. بغيتو ديروه الفقاس صغير ديروا الحرابل الصغار حرابل. صافي وهنا غادي ندير ليه بحال هكذا. الفران راه ديجا سخون، ديجا شاعل ناقص عليه. صافي وغادي ندير هاد الشيء يطيب بين ما قطعت الحرب والاخر. هانتوما البنات
انا كيعجبني نديرو هكا وش. نتخلو غير شويه بلا ما تبقاو تجيبو في الموس باش ما يتهرسش ليكم. صافي نزله وحده وكتحيدوه، كتهبطوه هبطه وحده. انا راه ما خليتوش، راه دابا راه غير مباشره بديت كنقطع فيه، ما عنديش الوقت. صافي غير طيبته وجدته بديت نقطع فيه، ما خليتوش بزاف وما طيبوش بزاف باش ما يعذبكمش في التقطاع، لحقاش راه غادي نعاودو نحمروه، غير يشد في راسو باش نقطعوه. صافي وهذا الشيء الصغير اللي كيبقى راه ماشي مشكل. الشيء الاخراني هذا بحال هكا صافي كنقادو بحال هكا. نقصوا عليه ونجهدوش عليه، نقصوا عليه باش يجينا مقرمش. نقصوا الفران نخلوه يطيب على خاطرو صافي باش يجي مقرمش الفقاس وما يجيش ويطيب كله يجي لون ديالو موحد، لونه كامل موحد يعني ماشي مشكل. خلوه يطيب على خاطرو. الفران الا كان سخون راه دغيا كيطيب لكم، واخا تكونوا ناقصين عليه الفران دغيا كيطيب لكم ما تيتعطلش. غير قطعوه صافي وخلوه يطيب على خاطرو. كل لا تطيب تعاودوا تقلبوها، طيبوا الاخرى. الا كان كطيب من التحت ومن الفوق الفران راه ما غاديش تحتاجوا. صافي غادي نقطع اللاطه الاخرى ان شاء الله بحول الله. اللاطه الاخرى صافي بناتي راهم محيحات البنات، سمحوا لي ما سمعتوا شي صوت على ود بناتي، راهم محيحات. عرفتوا البنات هاد الفقاس راه جربوه وردوا عليا في الكومونتير، راه تيجي من ألذ ما يكون. كيجي لذيذ، ديك النكهه ديال المزهر مع الزنجلان مع داك عرفتي راه كيجي خطير وحق الله العظيم الا كيجي رائع. جربوه وردوا عليا وقولوا لي كيفاش جاكم في المذاق. تيجي خطير خطير خطير. صافي هاد التفرتيز انا اش كندير البنات، هادشي اللي كيبقى ليا كنخليه حتى الاخر وكنحمرو، كيجي مزيون المذاق وتناكلو بحال السلو. هذا دابا غادي غير بشويه غير بشويه هكا باش ما يتهرسش ليكم.
نساعدو معاه. حقاش الشح راه ديجا حنايا راه باقي ما طابش، غير شد في راسو حيدتو انا، شفتو شاد في راسو صافي وغادي نحيدو باش يجي الطياب ديالو موحد. دابا غادي نديرو الحربل الاخير اللي هذا. ريهام يانو صافي. دابا نقطع الحربل الاخير صافي هكذا. ما قلت لكم كتبركو بركه وحده بحال هكذا. شفتوا الا كانت ديك اللوزه ها هي، بعض المرات راه كتهرس لكم فقاصه الا جات غليظه فيها اللوزه ماشي مشكل. داك اللوز صراحه كيجي الشكل ديالو راقي في الفقاص، كيجي الشكل ديالو زوين. باش ترقوا في اللوز يكون رقيق باش ما تخافوش يهرس لكم فقاص، رقوه. انا واخا هكاك خليته غليظ شويه. اللوزه قسموها نتوما على 4. كما قلت لكم انا راه كيعجبني الفقاص يكون كبير، كنحاول نديروه في واحد الشكل اللي هو كبير. شفتوا علاش كنمشي نقطعو ميل العوج هكا ميل. صافي حتى هو غادي نديرو نفس الطريقه. هادشي اللي كيكون صغير راه ماشي مشكل، ضروري كيبقاو في الاخر ديال الفقاص كيبقى هذاك صغيور. صافي. ايوا هنا البنات انا درت هادي. دابا باقي ليا لاطه وحده راه تطيب، وهادو 3 مازالين ليا هنايا حتى هادو 3 حتى يخرج ان شاء الله باذن الله الفقاص لاطه. غادي نكمل هادو في الطياب. هادو 3 ديال لاطات، 4 الحرابل تيخرجوا لكم 4 ديال لاطات، كل حربل في لاطه. بنات شكل نهائي الفقاص ديالي كيجي على هذا الشكل هذا. انا طيبته حمرته شويه، اللي بغى يحمرو اكثر من هكا يحمرو. كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي زوين ولا اروع. والله العظيم مذاق وشكلا ومذاق كيجي رائع، كيجي زوين محمر هانتوما. واللوز كيجي فيه على هذا الشكل هذا، كيجي اللوز يعني الوسط هكا، كيجي الشكل ديالو صراحه كيجي راقي كيجي زوين. نتمنى يعجبكم لا فيديو البنات. الا عجبكم لا فيديو ديروا لي ابوني، شاركوا مع الناس اللي كتعرفوا، وتهلاو ليا فراسكم. قبل ما نمشيو نقسم معكم واحد الوحيده باش تشوفوا كيفاش كيجي. هانتوما دابا تحمروا اكثر تحمروا، بغيتو تخلوه خلوه. كيجي واعر، كيجي مقرمش، كيجي زوين صراحه، كيجي لذيذ القرمشه وكل شيء كيجي زعما صراحه الله كيجي زوين بزاف ومقرمش.
هنا البنات كيسير لا فيديو ديالي. الا عجبكم لا فيديو ديروا لي ابوني، تهلاو في راسكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.